سلام يا التذكار ورسوم الديار اللي لمرينا ذكرناها بخير. حجت يا مسافرين انا رهين الانتظار بين الوداع وبين تانيب الضمير. مرة اقول للبيت المطرف يا عمار متى ترد الروح وتفك الهزيل. سلام من بعدهم بين الضلوع يفوح نار، لا مرحبا الغالي ولا دلة عصير. عند عمر واللي هدى بعيني لها ظل وستار، عن كنة الجوزة وعن رمضة الهجير. مهرة عقيد زعلت قلب المهار، يا مستدار القلب لحظة تستدير، الفارع اللي ما تعرفها الاختصار دايم وهي تركي على الضلع القصير. حلو. تجرح بنجل عيونها جرح الكبار ويكلني من يمها سلك الحرير. وهلال من هالعيد وهلاله يغار، ماشي في شقرة ولا حاطه سدير. يا ما طلبت الوقت رد الاعتبار، ولا اخذ حق الكبير من الصغير. او اوقف على الاطلال في تالي النهار، واروح منها لا بجير ولا نذير. زفيت وانا شايم شومة حرارة راعيت خاطرها مع ان جرحي خطير. هذه العلي بن نافع الغامدي نبغى. نعم معروف صح لسانك. هذه اللي بتشلها يا ايش؟ مطلق وسديده.